الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم لكم هذه الشقة هذه تتواجد في الطابق الثاني والطابق الثالث. هذه 62 متر. 62 متر، هذا هو المدخل ديالها. هذه عند الواجهة كلها على الزنقة، مشمشة صباح والعشية. كما كتشاهدوا شقة مشمشة. طلعت الشمس داخله، الشمس العشيه النهار كله داخله. هذا الصالون عندنا في الدخله. هنا عندنا الغرفه الاولى. الغرفه الاولى كتخرج لهذا الباركو هذا، وعندها البلاكار ديالها من طبيعه الحال. هذا البلاكار هذاك، هذا الباركو كبير كيطلع ليه الشمس داخله. هنا البيوت بجوج فيهم بلاكارات، بيبان نوعيه جيده، يعني شقه ممتازه. باقي لها غير واحد السيقه، واحد شويه الرمشوش. هنا الغرفه الثانيه كما كتشاهدوا كاين حتى هي الباركو. الباركو مشروك من الغرف بجوج. هنا عندنا الحمام الرئيسي. وهنا عندنا واحد المطبخ اللي ممتاز وممتاز. هنا بلاصه ديال صالونجي، مطبخ غاية في الفخامة، كبير بزاف بالنسبة للشقق ديال 62 متر. تشاهدوا مطبخ ايكيبي، بلاصة الثلاجة، بلاصة ماشينة لافي، كاين الفران، كاين لاهوت، كاين فورنو، يعني مطبخ ممتاز. هنا راه كاين المقابل ديالو هنايا، كاين هنا بلاصة ان صالونجي ممتاز. هادي 62 متر. الثمن المبدئي ديالها 42 مليون، قابل للتفاوض كما كتشاهدوا. الغرفة الأولى جات حدا الغرفة الثانية، وعندهم باركو واحد كبير مشروك، مشمشين كما كتلاحظوا، مشمشين العشية كلها قدامهم. واحد المساحة كبيرة، واحد الساحة خاوية قدامهم، غتبقى ديما خاوية، يعني ما كاينش. يعني فينيسيون جد رائع. هنا كاين 3 شقق في كل طابق. هذه بقات في الطابق الثاني والثالث، 62 متر كما قلنا. لا عجباتو تواصل معنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.